تو ماي تي في شانل. ازيكم يا ميركاتي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا، بقالي كتير قوي مش عارفه اصور، طبعا بسبب عائشه وانا سارقه شويه الوقت دول بالعافيه. فما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ده وسبسكرايب للقناه. وبجد التفاعل الفتره الاخيره يحزن يوجع القلب. لو صدقه بيتهيألي كنتوا تصدقتوا احسن من كده. ايه ده يا جماعه؟ ده يعني حرام عليكم، تعب 5 سنين على القناه في الولا شيء. يعني ايه المشاهدات دي؟ اقسم بالله شكلي وحش قدام بقيه الانفلونسرز والبلوجرز واليوتيوبرز. بجد انا في قاع القاع، فاهمين؟ فاعملوا لايك للفيديو ده وسبسكرايب للقناه. جايبه لكم مفاجاه النهارده، مش اي حاجه يعني. الاول اوريكم الاوتفيت بتاعي الخطير. طبعا اوتفيت بتاعي خطير. العبايه دي كنت جايباها من حوالي 4-5 سنين، مش فاكره، بس انا صورت لكم عليها فيديو. لو رجعتوا الفيديوهات القديمه هتشوفوا يوم ما جبتها، او لما جبتها صورت لكم فيديو بيها. وكانت كنت بلبسها ازاي قبل كده، ودلوقتي بلبسها ازاي، وصورت لكم بيها كمان وانا في الجامعه، لان انا كنت بروح بيها الجامعه اوقات. ساعتها كنت لسه ساعتها مش لابسه النقاب، بس كنت بحب الستايل ده جدا. كانت بصوا، هي كانت بتتلبس كده من قدام، كانت كده يعني. هي الياقه دي بتبقى في النص، فاهمين؟ في النص كده. ولكن انا بقيت احب اجيب الجنب ده، اجيب الجنب ده كده، واجيب الجنب ده كده. انا هنا حاطه لها دبوس مشبك دلوقتي تحت الياقه كده، المفروض بحطه فوق شويه عشان ما يبانش. ولكن اوقات انا كنت مخيطه الاثنين دول في بعض بفتله كده، بحاجه بسيطه قوي. كنت مخيطاهم في بعض كده حاجه بسيطه قوي، بحيث برضو اعرف افكها. وفعلا فكيتها لما حبيت البسها مفتوحه في اوقات تانية، فما رجعتش خيطتها دلوقتي. وكنت بخيط النص الاولاني اللي هو ده بقى، كنت بخيطه برضو من تحت الياقه من هنا كده يدوب يعني ايه، عروتين كده، حاجه بسيطه قوي بايدي، عشان لما عاوزه افكها برضو اعرف افكها. المهم العبايه دي اتمرمطت واتبهدلت. ده موضوعنا النهارده، جاي اكلمكم فيه. ان العبايه دي شوفوا اتبهدلت معايا قد ايه. بقى لي حوالي 4 سنين متكحرته معايا في بيت بابا، ولما اتجوزت خدتها معايا برضو. والعبايه على وضعها اللهم بارك. تخيلوا ان دي كانت عبايه ستوك اصلا، يعني عبايه ممكن تكون ملبوسه وممكن تكون مش ملبوسه، انا معرفش، بس ما كانتش عبايه جديده نهائي خالص والله العظيم. وحوالي واسعه، بصوا كده، انا ضمها على بعضها، جايبه ده لحد فين، ضمها على بعضها قوي. يعني هي فعلا واسعه جدا، بلبسها وهي واسعه، بلبسها وهي لماها على بعض، بلبسها مفتوحه، بلبسها مقفوله. العبايه اليجنت، بتبيني ان انا لابسه حاجه غاليه، مش حاجه رخيصه كده شيب او كده. على الرغم ان هي كانت رخيصه جدا، يعني 250 جنيه ولا 260 حاجه كده، من زمان قوي يعني. ما كانوش 260 برضو حاجه كبيره ساعتها، لا، كان في اغلى من كده، وكان في لبس كتير اغلى من كده والله العظيم. وجايبه حاجات جديده وانتوا عارفين، وصورت لكم برضو من البراند اللي انا لما اشتريت عبايات جديده بتاعه الجهاز. وجايبه العبايه كانت فوق 700 جنيه تقريبا، لان هي عبايات جديده ومن براند غاليه ومعروفه جدا، وانا بحب البراند دي جدا، مش بعيب عليها. ولكن هم بيحاولوا يقلدوا اللبس الخليجي او كونسبت العبايات الخليجي، اللي هي العبايات المحترمه المحمله شويه، ولكن برضو مش قادرين يوصلوا لسه للعبايات نفسها الخليجيه. خدي يا شوشو ده. سيب الشنطه بقى، ملهاش لازمه بس هي بجد يعني بتفرق برضو في شكل الاوتفيت جدا. المهم، وهوريكم انا ازاي بلبس الشنطه الصغيره دي. استنى هاتي كده، هات الشنطه. عائشه دلوقتي بقت بتساعدني، يعني عارفين اللي هو انا تعبت وربيت. شايفين الشنطه دي؟ هعمل لكم فيديو اوريكم انا ازاي باخدها وانا خارجه بالشنطه دي، انا وعائشه. بيبقى فيها حاجات عائشه كلها وحاجتي انا كمان. اتفضلي يا شوشو. المهم كنت بقول ايه؟ العبايات اللي انا جايباها من البراند دي والله العظيم جايبه داخلين في 3000 جنيه عبايات قبل الجواز. عايزه اقول لكم العبايه نسرت واتبهدلت وما بعرفش اخرج بيها دلوقتي. ولو خارجه مشوار عايزه ابين ان انا لابسه لبس نظيف او لبس غالي او لبس كويس، مش هقول لكم انه الشخص بلبسه، اكيد الشخص مش بلبسه، بس اكيد مش هنحب نلبس حاجه منسره ومبهدله. ما بروحش للعبايات دي، على الرغم انها اغلى مليون مره هي والعبايات التانية، مش بروح ليهم. وبروح للعبايه دي لما بحب انزل الشغل او انزل ان انا لابسه لبس كويس، بلبس العبايه دي اللي اتكحرتت معايا في كل حاجه، لفيت بيها وانا بشتري فستان الفرح، وانا بشتري جهازي، وانا بشتري كل حاجه. العبايه محترمه جدا يا جماعه. فنظرا لان انا بتسال، نعم بتسال بجيب عباياتي منين وبجيب منين لبسي. والله العظيم ناس بتوقفني في الشارع، بنات اللهم بارك، يوقفوني في الشارع في البلد بتاعتي اللي هم اصلا ما يعرفوش فيها ان انا يوتيوبر ولا بلوجر ولا الحاجات دي كلها، لان انا اعتقد ان انا لسه مش واصله للمرحله دي قوي. وبتسال
وبتسال اللي هو انت بتجيبي لبسك منين، انت العبايه دي جايباها منين، حتى قرايبي بيسالوني انت جايبه العبايه دي منين، انت جايبه مش عارف ايه منين، المعصم ده جميل قوي انت جايباه منين. فما كنتش بعرف اقول لهم لان انا بجيب كل حاجه من حته وصعب انهم يلاقوها تاني. فقررت اعمل لكم ايه بقى يا حلوين، اوفر لكم انا القطعه دي، عبايات جميله نظيفه، دي اقامه الصلاه مش الاذان، نظيفه خامتها كويسه، تعيش معاكي العمر وعمر العمر وتورثيها لاخواتك كمان، وهتفضل شكلها نظيف وابن ناس. لما تيجي تخرجي اي خروجه مهمه، خروجه مش مهمه، رايحه السوق هتختاري العبايه دي، رايحه الكليه هتختاري العبايه دي، رايحه الشغل هتختاري العبايه دي، رايحه مكان عايزه تباني فيه اليجنت هتختاري العبايه دي. بصوا عبايه تليق في كل مكان ورخيصه جدا جدا جدا. يعني تخيلوا العبايات دلوقتي داخله في 1000 جنيه و1000 ونص، وفي بلدي اللي هي اصلا بلد متكحرته، انا مش عايشه في مدينتي ولا في مصر ولا حتى ولا في القاهره اصلا، باقل من سعر العبايه اللي انا لابساها حاليا دي. تخيل والله العظيم. ولان انا لما بنقي اي عبايه او لما بجيب عبايات او كده عشان المشروع دوت، جبت كوليكشن تحفه، مختاره العبايات على الفرازه، مختاراها ان انا البسها قبل ما افكر ان انا ابيعها، لان انا قلت انا لو مش هشتري حاجه البسها انا مش هشتريها بجد. فاعملوا لايك للفيديو ده وسبسكرايب للقناه ودعموني علشان انزل لكم الكوليكشن، وانزل لكم لينك الصفحه اللي هنزل عليها الكوليكشن ده. بجد كوليكشن هتندموا لو ما شفتوش الكوليكشن اللي انا هنزله. كل عبايه احلى من اللي قبلها، كل عبايه اجمد واجمل من اللي قبلها. فبجد الناس اللي بتحب الستايل الخليجي، العبايات الخليجي ستايل لبسي ده ما تترددوش لحظه ان انتوا تخشوا تشوفوا الكوليكشن ده، وهحط لكم لينك الصفحه في الكومنتات. ده لو شفت عدد لايكات بقى كتير قوي شجعني ان انا انزل لكم، يا اما كده. بصوا انا مش بهددكم، بس بجد انا زعلانه من المشاهدات واللايكات الاخيره. فاعملوا لايك للفيديو ده وسبسكرايب للقناه، واكتبوا لي نزلي لنا لينك الصفحه علشان نخش هجوم عليها، نعمل لك فولو عليها. وانزل الفيديو ده برده على الفيسبوك على للمتابعين اللي على الفيسبوك عشان نشوف بقى ايه انه هيجيب لايكات اكتر. ايوه انا دلوقتي خلاص هبقى ماديه معاكم، ومن هنا ورايح هتعامل معاكم بماديه. هتعملوا لي لايكات هنزل لكم، مش هتعملوا لايكات هنزل برضه عشان انا بحب انزل فيديوهات. المهم عايزه اقول لكم كمان اوبشنات تحفه في العبايات دي. تلبسي عليها كوتشي هتبقي زي السكر، هتبقي بصي كيوته ورايحه كليه وطالبه لسه في اولى اعدادي. هتلبسي عليها جزمه بكعب هتباني ان انت اليجنت جدا ورايحه خارجه بالليل، رايحه فرح صاحبتك مثلا. هتلبسي عليها لا بلاش صندل عشان مكشوف، بصي هتتشقلبي بيها، هي تليق في كل حاجه، في كل بجد الاوقات، عمليه جدا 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 فوق ما تتخيلوا. فاعملوا لايك للفيديو ده وسبسكرايب للقناه، واكتبوا لي نزلي لنا لينك الصفحه يا رؤيه، وبصي هنجيب لك البلد كلها تعمل لك لايكات وكومنتات. يلا باي باي، متابعه، باي باي.